عليكم، شلونكم شباب؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله تكونوا طيبين. رجعنا لكم اليوم بمقطع جديد وفكرة جديدة. فكرة جديدة مو حلقة جديدة. طبعا هاي الفكرة اول مرة اسويها بالقناة. هو اصوات الكرتون نسمع صوته، او مثلا يعطينا حاجة من جسمه، مثلا ايده، راسه، رجله. المهم احنا المهم اي شيء. فما اريد اطول عليكم. قبل بداية المقطع تدعمونا باللايك، تشتركون بالقناة، تفعلون جرس التنبيهات عشان يوصلكم كل شعار جديد. ويلا خلونا نبدأ بالفكرة. شباب عرفت حنطيكم مجال. جيك اللي ويا فين هو جيك؟ إنه جيك. لقد حان وقت إخراج القمامة. هيا أيها الطيران، اخرجا من مدخنتي. عرفته والله عرفته. ابطال تايتنز، روبن. حلو. دلوقتي يذهبن في مغامرة خطيرة. ما اعرفه. ويا ستيفن، يمكن هاي ستيفن. والله عرفت ستيفن والله. يا اكو واحد ما يعرفه. هذا ابو الجامبل وداروين السمين الوردي. ريتشارد ايه. بما أنني كبير الحجم مقارنة بالمدينة، كل ما أقوم به يجعل الأمور تسوء. الضرر هو النتيجة. عرفته. اللي ويا فتيات القوة، القرد هذا الشرير. ايه موجو جوجو. ايه أنا أفهمك، تريد أن تهزم ثانية. هيا بنا. ايه منو ما يعرفه؟ يا هو والله واحد هواية يعني ما يعرفه. رقبي الجوزي اللي ويا موردقاي. يبدو الأمر خطرا. لحسن الحظ أعرف ما يجب أن تفعل. أنصت. سهل. شفيق. إنه شفيق. لا أعرف سبب هذه القاعدة. يتناول أبي وأمي الطعام في غرفتي. عرفت ياها. طبعا كتبوا لي بالتحت ايش قد انتوا جاوبتوا. يحيى انجلو هو نفسه. كتبوا لي انتوا ايش قد يعني. عود يا حذائي، كنت أمزح، أنا أحبك. ما اعرفه. سندريلي. إنها كلوي. ربما علينا شراء مفاجأة رهيبة لهذا الشكاي. عرفتها. اخت الجامبل وداروين. نسيت اسمها. أنايس. تحدي الأصوات. الأنمي حيحول عن الأنمي، ما هو يعرف. يدبر أمر أولئك الذين يقفون في وجه زعيم الظلام. أيام دون. ما عرفته. إنه سامي. أنت لست أكثر من نمر من ورق، وربما كان النمر الورقي أشجع منك. نمر مقنع منه والله ما أدري. إنه جوكو. جوجو. نتيجة البحث هي الصفر، وهذا يعني أنه لم يعثر على عنوان مشابه. الأنمي لا حد يسألني به. إنه كيلوا. ولا أعرف. أنا عبقري زماني، كما تعلمين لي تدريبات سرية. سامعة والله هذا الصوت. النمر الوردي. إنه حسان. نستطيع الاعتماد على أنفسنا، فنحن قادرون. لا عاد منو ما يعرف هذا. توغو موري المحقق الشهير. إنه توغو. بلغت العاشرة، يعني أصبح عمري 10 سنوات. أنت التي صنعت لي هذه القبعة؟ ما أعرفها والله. إنها ريمي. سأنتهي من هذا الفتى ثم سآتي إليك. أعدك بأنني لن أتأخر عليك. هذيك ريمي؟ لا هذا هاي ريمي. إنه فريزر. لقد أطلقنا عليك أحكام
أحكاما لا تناسب قدراتك في التدريب، لكن أخبرنا لماذا طردت من الاتحاد؟ ما أعرفه والله. إنه سيد. كل شيء من حولي يناديني وشيء ما في داخلي يرد النداء. هذه الرياح في كل يوم تعبر من هنا. ما عرفته. إنها إيميلي. أصلا هاي الشخصية أول مرة أسمع بها. لقد شهدت كل ما جرى معهم في تلك إذا عرفتم هذه الشخصية الأخيرة اكتبوها في التعليق. إلى هنا وصلنا لنهاية هذا الاختبار. أرجو أنكم استمتعتم معنا. لا تنسوا ضغط الله. ساري دود، لقد اخترتم الشخص الغلط لتلعبوا معه. عرفته. فين؟ إنه بنتن. واو، شكرا يا رفيقايا. لم أعد أشعر بجلدي وجسمي. هذا عرفته. أعطيكم مجال حتى تعرفوه. كلارنس. إنه بس. بدأت متوترا فأعددت لك حبة. سهل والله يا هو سهل بسيط، يعني اكو واحد ما يعرفه مخه. إنه بسيط. لكن هنا لا يسمح لي حتى بالذهاب للمدرسة، كيف سأكون بطلا وأنا محبوس؟ وات؟ كيف سأكون بطلا وأنا محبوس؟ هذا يختصر 3 أميال إلى حوالي بضع ياردات. والله عارفه. شيروود. إنه شيروود. يس. لدي فكرة، نصور أنفسنا بوجوه النجوم بدلا من وجوهنا. وات؟ إنه شهاب. نقار الخشب. إنه نقار الخشب. أحبه والله، يا ريت يرجع يبدأ. لقد ازدادت قوته فجأة زيادة مذهلة. إنه فيجيتا. أصلا هذا الكرتون كله كهان. برمي أشياء غريبة علي. المحقق كونان. إنه دورايمون. أنا مرهق جدا لكنني سعيد. إذا عرفتم هذه الشخصية اكتبوها في التعليق. اكتبوها في التعليق. أرجو أنه نال إعجابكم. اضغطوا لايك. شباب وصلنا لنهاية المقطع. لا تنسوا لا تشتركوا بالقناة وتفعل جرس التنبيهات عشان يوصلكم كل إشعار جديد. ورمضان كريم وإفطار شهي. تقبل الله يتقبل صيامكم. مع السلامة.